كيف نقول بالإنجليزية استمع لي؟ Listen to me. كلمات بالإنجليزية تحتاجها. كيف نقول اسألني؟ Ask me. كيف نقول أجبني؟ Answer me. كيف نقول ذكرني؟ Remind me. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول اشرح لي؟ Explain to me. كيف نقول جربني؟ Try me. كيف نقول زرني؟ Visit me. شير للفيديو إذا وصلت إلى هنا. كيف نقول اتصل بي؟ Contact me. كيف نقول راسلني؟ Text me. اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول ثق بي؟ Trust me.